السلام عليكم الاخوان، هذه معلومة عطيها واحد السيد البارح فاش جبت لكم على هذا البيض الاخوان. هذا حط لكم فيديو قلت لكم بانه البيض فاش كيكون ب 10 درهم ما كيتباعش، ولكن دابا فاش زادوا فيه عاوتاني بدرهم ولا كيتكونسوما بزاف. لقيت واحد السيد كاتب لي واحد commentaire قال لك لا، انتم راه ما كانش كيتباع لكم حيت الكرارس كانوا قضاو عليكم وكيتباع. والاكثريه ديال الناس داخلين عندي كيقول لي لا، انتم راه ما كانش كيتباع لكم حيت مالين الكرارس، لا راه ما كانش كيتباع حيت مالين الكرارس. خويا باش نعطيك واحد المعلومة على هذا سميتو ديال البيع والشراء وهاد التجاره، والناس اللي خدامين في البيع والشراء يكونوا متفقين معايا، وكنتمنى حتى هما يحطوا الراي ديالهم في ال commentaire. هادي راه بالتجربه، راه كاين بزاف ديال المواد فاش كيكونوا طايحين في الثمن ما كيبغيهم حتى واحد، وها كيتزادوا في الثمن كيوليو تكونسومو وكيوليو مطلوبين بزاف. والناس اللي خدموا في التجارة هما اللي يكونوا متفقين معايا، ماشي واحد اللي ما عمره خدم في التجارة وما عارفش، يعني راه تجي عادي. داكشي علاش اخويا حيت كتبتي واحد commentaire قلتي لا مالي الكارس خرجوا عليك، راه عندك ثلاثة د المواد بعدا الا جات بقات على مول الحانوت اقسم بالله ما غادي يخدموا، حيت ما كيربح فيهم حتى حاجة باش نكون، حيت كيتسخر فيهم ال client، ولكن عندهم واحد الدور كبير في البيع والشراء. انا نعطيك ثلاثة د الحوايج، عندك السكر، عندك البيض، عندك الخبز. هاد الثلاثة هادو الا جيتي بقاو على مول الحانوت ما غاديش يخدم بهم. علاش؟ حيت هو اصلا ما غاديش يربح فيهم شي حاجة باش تكون عارف. ولكن في نفس الوقت نقولوا علاش كيدير البيض؟ بنادم يقدر يجي عندك في الصباح يدي عندك البيض، غيدي من عندك الخبز، غيدي عندك اسيدي كاشير، يدي عندك بزاف ديال الحوايج، الحليب، يعني يقدر يدي بهم حوايج اخرين. وفي نفس الوقت انا نجيو ندوي على السكر، بنادم يقدر يجي يدي السكر، غيجي يدي معاه شي، غيدي مع الزيت، غيدي معاه بزاف ديال الحوايج. في نفس الوقت عاوتاني الخبز يقدر بنادم يجي يدي الخبز يقول لك عطيني فرماج، عطيني الطون، عطيني مرادة. هذا الشيء هذا هو الدور ديال هاد الثلاثة حتى كيديروا بالاكثريه ديال المهم الحوايج، هما راه الربح راه ما فيهمش. ولا جيتي دابا الاكثرية ديال المهم الحوايج الا تفرجوا في هذا الفيديو غيقول لك هادو كون بقاو عليهم هما وماشي هاد الضوء اللي عندهم اللي كتبيع بهم سلعه اخرى، يقول لك ما غنديرهمش حيت ما رابح فيهم والو، ما نستافد منهم والو.